سلام لتزاد. الوصفة نهار اليوم هي ان جاتو او ياغورت شوكولا، وصفة سهلة وسريعة وبمكونات بسيطة. شوفوا الخطوات مع بعض. دونك بوغ هاد الجاتو العبار تاعنا راح يكون هكذا باطا ياغورت. انا خديتها ناتور، نتوما تقدروا يعني تاخدوا اي نكهة، نيبورت كيل بارفان، فريز، اي حاجة جات، ونديروا العبار بهاد العلبة تاع كلش. دونك عندنا اون بواط تاع ياغورت ناتور هكذا، عندنا 3 لي بو تاع فارينة، عندنا زوج تاع السكر اللي تحب ما يجيش بزاف حلو، دير يعني 1.5. انا فيكو حنستعمل دو شوكولا نوار، خديت زوج كيسان يعني زوج علب تاع لو ياغورت. عندنا معاهم زوج بيض، نص باطا ياغورت فيها زيت عاديه، اللي حبت ترومبلاسي الزيت يعني بزبده ومارغرين ذوبها ما كاش بروبليم. وعندنا ليفور شيميك اي سكر فانيي، اي عندنا 100 غرام تاع شوكولا. انا خديت شوكولا نوار ذوبتها وباماغي، يعني شوكولا سوداء ذوبناها في حمام مريم. اول حاجه نديروها نجو نحطو بسم الله زوج حبات بيض، نديرو لهم من الفوق السكر ونخلطوهم مع بعض. يعني هنا ما تسحقوش لو فوي، لو باتور الكتريك عفوا، يعني فوي اما فيغا لافير. نخلطوهم هكذا شويه ونزيدو لهم لو بو دو ياغورت. توجور نكونو نخلطو ونزيدو لو شوكولا. قلت له شوكولا، انا خديت شوكولا نوار ذوبتو في الباماري، فوالا، ونخلطو تاوين ما زدتش كومبليتمون. هادي يعني زدت لو شوكولا نوار لانه حبيت ندير ان جاتو ياغورت وشوكولا، يعني اللي تقدر يعني تخير الشونج لو بو دو ياغورت ناتور، دير كريم ديسير شوكولا ولا بلا ما تزيد هكذا لو شوكولا. او تاني اللي ما عندهاش لو شوكولا تقدر دير الكاكاو، دير 4 مغارف اكل اذا كان ماشي امير، اذا كان امير يعني مر دير 3 مغرفات. من بعد نزيدو المكونات الجافه اللي هي قلنا 3 بو تاع ياغورت على فارين، لو سكر فاني يعني نحينا ريحه البيض، تقدروا يعني سي فاكولتاتيف تقدروا تستغناو عليه، و ان دمي باكي دو ليفور شيميك. فوالا، ونخلطوهم حتى وين يتخلط لنا هكذا. من بعد نزيدو له نص كاس تاع زيت ونخلطوه حتى وين يتخلطوا لنا بيان انصامبل، حتى يجينا هكذا، يعني يجينا بهاد الشكل، ماشي شايد روحو بزاف و ماشي خاطر بزاف. يعني اللي شافت انه الخليط تاعها بزاف ثقيل تقدر تزيد له 2 مغارف حتى 4 مغارف تاع الحليب، يعني ما تخافوش. وان بليس بما انه هو فيه لو ياغورت، دونك كي نزيدو له الحليب ما يصرى له والو، او كونطرير يولي بلو ليجي. ناخدو يعني تاخدو المول اللي يساعدكم. انا خديت مول بهذا الشكل، فوالا. دونك جو لي شوميزي، يعني انه درنا له ساير داير لو بور ولا الزيت. اي من بعد دو بريفيرونس كي يكون عندكم يعني ان غاتو شوكولا حديروه لداخل، دو بريفيرونس في عود ما نديرو الفارينه لانه جينيرال نديرو زبده من فوقها، نديرو لا فارين اي اون طابوط نحو ليكسي. هنايا فو كو لو غاتو تاعنا حيكون شوكولا، دونك واش تقدروا ديروا فو سوبودري كومبليتمون لي كونتور تاع المول تاعكم بدو كاكاو هكذا كي يطيب لو بسكوي، ما يقعدوش دوك لي تراس بيوضا تاع الفارينه.
اي بيان سور ثاني حاجه نسيت باش نقولها لكم انه انا جي بريشوفي مون فور، يعني توجور قبل ما تبداو نيمبورط كال بريباراسيون vous préchauffez votre four. انا درتو à 180 degrés ونجو نحطو لو ميلونج تاعنا. فوالا نحاول كيفاش يعني نطابقو شويه هكذا باش يتسقم وندخلوه للفوق. قلت لكم 180 درجه، خلوه ابوبخي ربع ساعه الى 20 دقيقه. يعني اللي تخاف ما يكونش طاب الهم عليها غير تاخذ موس دخلو، اذا خرج ناشف الموس يعني لو غاتو تاعكم طاب. هاوليك لو بسكوي بعد ما طاب خليته برد، من بعد حليته سور دو. تقدروا نتوما مام يعني ديروه لا في وتبيتوه. اوسي هاد لو بسكوي راح يكون داخل فيه انا اخترت نديرو بلا شونتي. لا شونتي جلا اروماتيزي بلا فاني. لا شونتي اللي ما عرفلاش يعني سهله، عندنا غبره لا شونتي وحليب بارد اما ما، لكن توجور اذا كان الحليب يكون توجور بارد. اي نص العبار اذا درنا كاس حليب نديرو معاه كاس لا شونتي تجينا هكذا بهاد لا تيكستور. وثاني باش يجينا خفيف في عود ما نديرو لو سيرو، خاطر جينيرال كي يكون عندنا تكون عندنا جينواز ان بسكوي ولا يعني باش يجينا طري نشربوه بلو سيرو ا 30. لو سيرو ا 30 اللي هو خليط بين الماء والسكر. انا جي ديسيدي اليوم يعني نشربو بالحليب. دونك لو ميم برانسيب كيما مع لو سيرو ا 30 نجو نديرو لا شونتي، نديرو هكا اون غروند كونتيتي ونجو نمشوها يعني نيطاليوها بارتو حتى وين نديرو كاع لا كريم توت اوتور. اي من بعد ندخلوه لو فريغو نخلوه حتى وين لا شونتي تشد روحها مليح. هاي ليك بعد ما برد انا قلت لكم درت له لا شونتي الكاكاو اي نواد كوكو كنقطعوه من الداخل. دونك الشكل النهائي تاعو يجي هكذا. كما شفتوا وصفة سهلة وسريعة وبمكونات بسيطة متواجدة في كل بيت. ان شاء الله تجربوه وتنجحوا فيه. انا ما بقى لي غير نقول لكم ابونيفو في لاشين باش هكا توصلكم كل حاجة جديدة. سلام.